حقا اليوم دالتك نتاع الماعن. كيفاش ندير كامل هاد الماعن؟ ما كنتش ظانه بلي الدنيا بهاد القساوه. بنتي بكينا من المسلسل ديالك مع اجل بالغوات فريها. سائل الأواني آجل بالقوة الفعالة يزيل الدهون بسهولة. آجل سهلة ما تصعبهاش. استفيدوا من العرض الخاص لشهر رمضان الكريم. راهي تبان لي خاصتك واحدة ملكي للسهرة. يعني انا ما نستاهلش ملكي. نا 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 نا. انت دير اللي عليك، بالك تنسى مالك ومالك. يابا مازلنا ولادك ها إنك شافي. ما قدرتش اتكلم في واحد ملكي. تاخد راي ديرهم وحده fraise وحده mangue وراهي فرات. ما لقيت حتى حاجة ليا. الحل يبقى ملكي تاع رامي اللي يرضي كاع la famille. ملكي ال mix المخير تاع بنة وفايدة الفاكهة مع الحليب في كل الأحجام وبدون حافظ. رامي ملكي، ملكي نهارك. لمة رمضان مع الأحباب ما تحلى غير مع كاس تاي إليفانتو 55. كل يوم دلل روحك بنكهة جديدة تسافر بيك لعالم الطبيعة انت وعائلتك، وحل القعدة وانت تتمتع بالذوق الرفيع في كل رشفة. شاي إليفانتو 55 يعطيك الحيوية والانتعاش و jamais تنسى بنته. وشنو هما طلباتكم؟ وشحال نحب نابي فوق سباغيتي، دجاجة محمرة بتليتلي سهلة في طياب وتغدي، salade de torsades ولا غراتا بالبيني، تشبع تهبل بالبنة tout va bene، tagliatelle la carbonara، لا لا مقاون مقا برندو زعترة بركوكوس ولا محمصة، زيدي زوج طباصة، pasta sauce aimée تشبع تهبل بالبنة، pasta sauce aimée تشبع وتهبل بالبنة. شيب سلطان 100% بطاطا طبيعية. شيب سلطان، عيش سلطان زمانك. شبعت بالبنة pasta sauce aimée، شبعت بالبنة pasta sauce aimée، تشبع وتهبل بالبنة pasta sauce aimée. شيب سلطان 100% بطاطا طبيعية. شيب سلطان، عيش سلطان زمانك. شاي إليفانتو 55 يعطيك الحيوية والانتعاش و jamais تنسى بنته. اكسترا البنة بدون حافظ مع رامي ردها اكسترا. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية آجل. آجل اللي يهمنا هو انتوما. هذا البرنامج برعاية اتصالات الجزائر. اتصالات الجزائر دائما أقرب. السلام عليكم سعيد. صح حكيم خويا. يرحم بابك، هم مليون هنا في طريقك الله يسترك، وصلوا القهوة تاعنا خلاص c'est bon راه فما هو على بالو واش. هيا صح ما كاش مشكل. سلم على باباك ها، سلم عليه بزاف بزاف. اللي راه غير تاكي باباك راجل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. حاج غير بالعقل الباب، غير بالعقل الحاج. ايه وين يروح بابا؟ الجبانة يا وليدي. الله يرحم من مات ويرزق من عاش. ايه. آمين يا رب العالمين. إيه. يا سعدك يا فعل الخير. أنت السعيد. سماوك على جدك. مجاهد كبير الله يرحمه. عرفني عرفني عقلتني. إيه وكيف ما عقلت؟ عرفني عرفني. وأنت مولانية. مولانية إذا ما سلكش يخرج منها كي الشعرة من العجين. ويسلك على خير ان شاء الله يا ربي. سواش من حاجة موقف بالنية موقف. انا اللي يشوفني يقول لي تاني واللي يجي يجوزها لي ونامن. بصح معليش كيما قلت انت اللي ما سلكش يخرج على خير وخلاص. مبروك عرفتها. مبروك مازالها على ديدانها. لا عرف مبروك عقلها. سوا سوا الله يبارك. يو عقل مبروك عقلها عقلها. هيا دير النية وتكل على ربي. ان شاء الله ان شاء الله على ربي. هيا قلع قلع. قلتها قلتها ارجع قلتها. اسمع عرفها عرفها. على حسب تشوفها يا سعيد عندك العين وفيك التابعة. ايه صحيح. الليل مانيش نرقدو على بالك نبات ندور كي الفار. سوا عندك الحق. وانا شفتك لازم لك بوجغللو تاع السحاري يكون ناشف شايف وعايف. ايه ويكون في الجنان بردان وعطشان ومغطي بقشور البنان. با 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 سوا على بها راني عيان راني عيان في الدنيا هذه انايا. وانا على بالي شكون يقول لك من همك من دمك. الفاميليا ما في غير فاميليا ما كاش. وانا على بالي شكون راني مجيني في الدنيا هذه. على بالي يا حي عم بالهم على بالي. وانت هذه التابعة مرضى قديم راه عندك ملي كنت صغير. سوا الحاج ملي كنت صغير على بالك كان شعري صفر لهنا كنت نشبه هذاك ديدين كابريو هذاك تاع يضحك. ما تشوفنيش هكذا كيما راني دوكا راني السمش والخدمة راني شبه القدرو. انا شفتك وعرفتك دواك راه عندي. انت واش تخدم نتايا؟ واش تخدم؟ انا نخدم العشاب ورزق الشباب مور الباب. دير النية يا سعيد تروح عليك البلية واذا ما رحتش عليك تروح وتولي ليا. في الحقيقة انا عندي جارتي واسمها حنيفة كل ما نجي طالع ترمي الماء وتبدا تقرا في وحده تلامس. اللي ما يعرف غير سرك مخلاف جارك، وجارك اذا جر عليك غير بدل باب دارك. يا لطيف يا لطيف وين نروح الحاج وين نروح؟ ما عنديش، عندي زوج بيوت كاني نقول لك وين. راني داير dossier بالك ان شاء الله اللي كتب ربي يعطيوني. ادعي لي الحاج فتح لي ان شاء الله نكون في الليستة. خلاص مقضية ان شاء الله يا ربي ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. ايه شكون هذا ثاني يدير في stop؟ ايه دير النية يا سعيد افدو ما تخليهش. دير النية. ها بالنية ها بالنية ها بالنية ها بالنية ها بالنية. ايه وين نروح بيبي؟ avancer لي برك شوية لقدام. ها شوية لقدام. هيا صح. دير النية وصلوا يا سعيد. يا شيخ يا شيخ وين كنت يا شيخ؟ واش به هذا يا ويبكي؟ هذا لقيت روحي عليه. كنت مريض بريد كنت نادر له دواء وكي عرفتو وليت الحمد لله يا ربي راني بالسيارة والدار شابة والزواج والدراهم وحاجة ما تخصنيش. الله يبارك يا صاحبي. الحمد لله الحمد لله الحمد لله احنا ما كنا الا سبنا هذا مكان. اسمع ودير معاه النية يا ودي. راني داير معاه النية من اللي قلعناها ويقول لك انا مخض بالنية سعيد. اش بيك؟ انا جارتي حنيفة هي اللي بيا. هاك شيخ هاك شيخ والله انا فرحت كي شفتك اليوم. هاك زيد هذه يا شيخ. يا ودي يكفي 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 شيخ. كون مشي نتايا كون راني والو. النية هي الصح هذا مكان. ها بالنية وخلاص ها بالنية. اسمع دير معاه النية ونحاسبك. سمعت نحاسبك غد واحد ربي. حطني غير انا برك حطني غير انا. هيا خلاص هيا صح. النية النية مسكين النية. هذا مسكين كان تحت التراب ونفضت عليه الغبار خرجته كي الفار من الغار وتشوف دوك كيف راهو كي البنبون. الله يبارك. انا شفتو شكر لي فيك شكر لي فيك. الحمد لله الحمد لله الحمد لله يا ربي الحمد لله. والحاجة هذيك تاع تيزانه تاع بوجغلول ناشف كيف درنا؟ شوف احنا الفتوح نبداو ب 500. 500 وشنو؟ 500,000. الله يبارك. بصح اذا راوجتك المليون فيه بركة. دير النية يا سعيد وانا نجيب لك سعيد من البعيد. دير النية. اما نقول لك حاجة الحاج، اما ديك النية كاينه. هيا شد تشوف مني شد هاك المليون شوف هاك استكيني برك. هذا ما كان الحاج حنيفة انا اللي مارك بها الحاج حنيفة موك نوري لها شكون انا حنيفة كيف استكيني الحاج هنيني منها. راني مخض يا الحاج راني مخض انايا. حطني في الجبانه. انا دايرين النية الحاج ها بالنية ها بالنية. هاك شوف ماشي يطول شوية بزاف. نتجبلها في النهار ونخافها. جاو الكلاب ها. يا مراد بول المليون، واش راح نقول له؟ وين مراد؟ مليون، واش راح نقول لك؟ هذا ها بالنية، ها بالنية. هذا البرنامج برعاية اتصالات الجزائر. اتصالات الجزائر دائما أقرب. قدم لكم هذا البرنامج برعاية آجل. آجل اللي يهمنا هو انتوما. اكسترا البنة بدون حافظ مع رامي ردها اكسترا. شيب سلطان 100% بطاطا طبيعية. شيب سلطان، عيش سلطان زمانك. شبعت بالبنة باستا سوسيمي، شبعت بالبنة باستا سوسيمي. تشبع وتهبل بالبنة باستا سوسيمي. شاي إليفونتو 55 يعطيك الحيوية والانتعاش و jamais تنسى بنته. شيب سلطان 100% بطاطا طبيعية. شيب سلطان، عيش سلطان زمانك. وشنو هما طلباتكم؟ باستا سوسيمي. وشحال نحب نابي فوق سباغيتي، دجاجة محمرة بتليتلي سهلة في طياب وتغدي، salade de torsades ولا غراتا بالبيني، تشبع تهبل بالبنة tout va bien، tagliatelle la carbonara، لا لا مقون مقحمة، براندو زعترة، بركوكس ولا محمصة، زيد لي زوج طباصة، باستا سوسيمي تشبع تهبل بالبنة باستا سوسيمي. تشبع وتهبل بالبنة. لمة رمضان مع الأحباب ما تحلى غير مع كاسة تاي إليفونتو 55. كل يوم دلل روحك بنكهة جديدة، تسافر بيك لعالم الطبيعة انت وعائلتك، وحل القعدة وانت تتمتع بالذوق الرفيع في كل رشفة. شاي إليفونتو 55 يعطيك الحيوية والانتعاش و jamais تنسى بنته. راهي تبان لي خاصتك وحدة ملكي للسهرة. يعني أنا ما نستاهلش ملكي. نا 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 نا. أنت دير لي عليك، بالك تنسى مالك ومالك. يابا مازلنا أولادك ها، إنك شافي. ما قدرتش أتكلم واحد ملكي. تاخد راي ديرهم وحدة fraise وحدة mangue وراهي فرات. ما لقيت حتى حاجة ليا. الحل يبقى ملكي تاع رامي اللي يرضي كاع la famille. ملكي ال mix المخير تاع بنة وفايدة الفاكهة مع الحليب في كل الأحجام وبدون حافظ. رامي ملكي، ملكي نهارك. حقا اليوم دالتك نتاع الماعن. كيفاش؟ ندير كامل هاد الماعن؟ ما كنتش ضامنة بلي الدنيا بهاد القساوة. بنتي فكاينة من المسلسل ديالك مع آجل بالغوات فريها. سائل الأواني آجل بالقوة الفعالة يزيل الدهون بسهولة. آجل سهلة ما تصعبهاش. استفيدوا من العرض الخاص لشهر رمضان الكريم.